السلام عليكم ورحمة الله، معكم علي زايد. هنشرح النهاردة الدرس رقم 37 من سلسلة فيعطى عن زيتسي كلمات وجمل، والدرس النهاردة هو الجزء الثالث من الدرس اللي هو بعنوان بيك خوسونجن. بيك خوسونجن يعني التحيات. واللينك بتاع الجزء الأول والثاني هيكونوا موجودين في الديسكريبشن بتاع الفيديو ده هوت. وأول جملة معانا هنا بتقول Grüßen Sie Ihre Familie von mir. Grüßen Sie Ihre Familie von mir. يعني سلم لي على أسرتك، وصل سلامي لأسرتك. Grüßen Sie Ihre Familie von mir. Grüß mir deinen Bruder. Grüß mir deinen Bruder. يعني سلم لي على أخوك، سلم لي على أخيك، وصل سلامي لأخيك. Grüß mir deinen Bruder. فهنا أنت بتقول له ماشي أنا هفعل ذلك بكل سرور. داس مخ إيش جانه، داس مخ إيش جانه، يعني أنا هعمل ده بكل سرور، بكل ود، بكل حب. داس مخ إيش جانه. بس نخير، بس نخير يعني إلى أن نلتقي، يعني حتى المرة القادمة، لحد ما أشوفك زي ما بنقول كده. بس نخير، بس نخير. بس أين أندرس مال. بس ein anderes Mal هنا جت بمعناها الحرفي إلى اللقاء مرة أخرى، إلى أن نلتقي مرة أخرى. بس ein anderes Mal. بس ein anderes Mal. Alles Gute. Alles Gute يعني أتمنى لك كل الخير، أتمنى لكم كل الخير. مش alles gut. Alles gut يعني كل حاجة على ما يرام، كل حاجة كويسة. Alles Gute يعني أتمنى لك أو لكم كل الخير. wollte sie nicht grüßen. wollte sie nicht grüßen يعني لم يرد أن يسلم عليه، هو ما كانش عايز يسلم عليه، ما كانش حابب يسلم عليه. wollte sie nicht grüßen. wollte ihn nicht begrüßen. wollte ihn nicht begrüßen يعني لم يرغب في تحياته، هو ما كانش عايز يسلم عليه، ما كانش حابب ان هو يسلم عليه. wollte ihn nicht begrüßen. grüßt sehr kalt. grüßt sehr kalt يعني يشوب البرود تحياته، هو بيسلم كده ببرود، دايما بنسمعها او دايما بنقولها كده. فلان سلم عليك، سلم كده بس سلامه فيه برود، سلم ببرود كده. ايه السلام اللي فيه برود ده؟ grüßt sehr kalt. grüßt sehr kalt. hat sich versteckt. hat sich versteckt, damit sich seine Augen mit deren ihre nicht treffen. يعني هو اختفى أو استخبى أو اختبأ. hat sich versteckt يعني اختفى، damit لكي sich seine Augen mit den ihre nicht treffen. hat sich versteckt, damit sich seine Augen mit den ihrer nicht treffen. يعني اختبأ حتى لا تلتقي عيناه بعينه، هو اختفى أو استخبى عشان عينيه ما تجيش في عينها. hat sich versteckt, damit sich seine Augen mit den ihrer nicht treffen. begrüßte uns sehr heftig. begrüßte uns sehr heftig يعني هو بيحيينا بحرارة شديدة. begrüßte uns sehr heftig. habe ich sie gegrüßt. habe ich sie gegrüßt يعني هل قمت بتحياتكم؟ انت بتدخل مكان، كلنا بنتحط في الموقف ده، وبعد ما بتقعد شوية بتفتكر اذا انا سلمت عليك، انا حييتك ولا لا، انت ما انتش فاكر. فانت بتقول habe ich sie gegrüßt. habe ich sie habe ich sie gegrüßt. sie haben mich noch nicht begrüßt. sie haben mich noch nicht begrüßt يعني انت لحد دلوقتي لسه ما سلمتش علي، او لم تقم بعد بتحيتي، لسه ما سلمتش علي، لسه ما حييتني. sie haben mich noch nicht begrüßt. hat mich nicht zurück begrüßt. hat mich nicht zurück gegrüßt يعني لم يرد على التحية.
انت سلمت على شخص وهو مردش التحية عليك، مردش السلام عليك مرة تانية. Er hat mich nicht zurückgegrüßt. Zurückgegrüßt يعني يعيد، اللي هي zurück معروفة، يعيد التحية، ما عادش التحية عليا. Er hat mich nicht zurückgegrüßt. Er hat mir die Hand zum Gruß erreicht. Er hat mir die Hand zum Gruß erreicht يعني مد إلي يده مرحبا بي، هو مد إيده عشان يسلم عليا. Er hat mir die Hand zum Gruß erreicht. Er hat mir die Hand zum Gruß erhoben. Er hat mir die Hand zum Gruß erhoben يعني رفع إلي يده محييا، هو رفع إيديه عشان يحييني. Er hat mir die Hand zum Gruß erhoben. Er hat uns herzlich begrüßt. Er hat uns herzlich begrüßt يعني استقبلنا استقبالا حارا، هو قابلنا بالترحاب، قابلنا استقبال في حرارة جديدة، بيسلم علينا بطريقة كويسة جدا. Er hat uns herzlich begrüßt، حيانا بطريقة فيها حرارة شديدة. Er hat ihn mit einem starken Handschlag begrüßt. Er hat ihn mit einem starken Handschlag begrüßt يعني هو صافحه بقوة وحرارة. دايما بيحصل وبنقابل شخص يسلم علينا كده، ما شفناهوش بقالنا كتير، بيسلم علينا ويمسك ايدينا كده وبيتك عليها جامد، كنوع من انواع الترحيب او كنوع من انواع ان حاجه زي كده بتدل على الترحيب بقوه، او ان هو وحشك او ايا كان. Er hat ihn mit einem starken Handschlag begrüßt يعني صفحه مصفقا كده على يديه او ضاغطا على يديه بقوه وحراره. Sie küsste Sarah zur Begrüßung. Sie küsste Sarah zur Begrüßung يعني هي قبلت سارة مرحبة بها، هي قبلت سارة كنوع من أنواع الترحيب بها. Sie küsste Bretterton Sarah zur Begrüßung. Sie begrüßte Mona mit einem Kuss. Sie بيكروستي منى مت عين الكوس يعني هي سلمت على منى وقبلتها، سلمت على منى بقبلة. زي بيكروستي منى مت عين الكوس. زي هات إيرا فريندن عين بيكروسونجين بيكروسونجسكوس جيجيبن. زي هات إيرا فريندن عين بيكروسونجسكوس جيجيبن يعني هي قبلت صديقتها مرحبة بها، هي رحبت بصديقتها بقبلة. زي hat ihrer Freundin einen Begrüßungskuss gegeben. Begrüßungskuss يعني قبل التحية، قبل الترحيب. Er hat die Hand seiner Großeltern zum Gruß geküsst. Er hat die Hand seiner Großeltern zum Gruß geküsst يعني سلم على جديه وقبل يديهما، سلم عليهم وبس إليه قبل يد أيدي. Er hat die Hand seiner Großeltern zum Gruß geküsst. Er grüßt sie immer sehr nett. Er grüßt sie immer sehr nett يعني هو يحييها دائما برقة متناهية، يحييها دائما برقة متناهية. احنا كمصريين بنسميها محن، يحييها دائما بمحن. Er grüßt sie immer sehr nett. Das ist ja eine nette Begrüßung. Das ist ja eine nette Begrüßung يعني يا لها من تحية رقيقة. Das ist ja eine nette Begrüßung. Er hat seinen Lehrer respektvoll gegrüßt. Er hat seinen Lehrer respektvoll gegrüßt يعني حيا مدرسه تحية الإجلال. respektvoll يعني مليئة بالاحترام، مليئة بالإجلال. Er hat seinen Lehrer respektvoll gegrüßt. Wie grüßen sich die Frauen bei euch? Wie
كروسن زيش دي فراون باي أويش، يعني كيف تحيي المرأة، المرأة عندكم، يعني النساء بيحيوا بعض إزاي، باي أويش يعني عندكم. في كروسن زيش دي فراون باي أويش، زي كروسن زيش مت دير هاند أمارمن أند كروسن زيش، زي كروسن زيش مت دير هاند أمارمن أند كروسن زيش، يعني يتصافحن باليد. زي كروسن زيش مت دير هاند يتصافحن باليد، أمارمن يتعانقن، أند كروسن زيش وتقبل كل منهن الأخرى. زي جروسن زيش مت دير هاند أم أرمن أند كروسن زيش، زي بيكروست نوع فراون مت دير هاند، زي بيكروست نوع فراون مت دير هاند، يعني هي تسلم باليد فقط على السيدات، بي تسلم على السيدات فقط باليد. زي بيكروست نوع فراون مت دير هاند. وبكده نكون خلصنا الدرس النهاردة، وأتمنى لو استفدتوا بأي كلمة وبأي معلومة وأي جملة من الفيديو يا ريت تدعموا القناة بسبسكرايب والفيديو بلايك، وأشوفكم المرة الجاية في درس جديد، والسلام عليكم ورحمة الله.